السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد مع وصفه جديده. الوصفه تاع اليوم ان شاء الله ضمن تحضيرات حلويات العيد. غادي نقدم لكم واحده غريبه اقتصاديه وبواحد المكون خطير وكتجي لذيذه. نبداو كيف العاده بالمكونات. ندوزو للمكونات بسم الله. عندي هنا كيلو ديال الفورص خاص بالحلويات، نوعيه ضروري تكون جيده. وعندي هنا جوج اكياس ديال الفاني، وعندي هنا 3 ديال الخمارات حمرين، وعندي كاس ديال الجنجان محمر من قبل ومنقي، وعندي جوج كيسان ديال الزيت، وعندي هنا السكر كلاصي سبيسيال، ها هو سبيسيال ديال ايفيان. غادي نحتاج منه جوج كيسان ديال العنبه، ممكن ديروا سنيده عوض سكر كلاصي. وغادي نحتاج هنا الزبده، غادي نحتاج هنا 250 غرام رابعه، ممكن تعوضوها بالزبده ديال سبيسيال، اي زبده كتفضلوا كترتاحوا في الخدمه ديالها. انا اختاريت هاد لابريري. وعندي هنا جوج معلقات كبار ديال النشا. الدور ديال النشا باش كتجيبها فتيه. والمكون والسر هو هذا اللي غادي نجربه معكم ان شاء الله بغريبه. غتجيكم شويه غريبه ولكن كتجي رائعه. عندي هنا املو ممكن تختاروا ديال الكاوكاو او ديال اللوز. غادي نحتاج منه 3 ديال المعلقات كبار حتى 4. الكميه ماشي ضروري تكون محدوده. ونبداو بسم الله. نجيب واحد القصريه فاش نخلط معكم. كما كتشوفوا هنايا جبت واحد القصريه باش غادي نخلط. اول حاجه غادي نبدا بها هي الزبده. عندي هنا لابريري، ممكن تختاروا اي زبده كتفضلوا، الا كانت سبيسيال تكون احسن. انا فضلت هذه. انا غادي نخلط السوائل هي الاولى، عاد نضيف النواشف. ممكن ديروا نتوما العكس، ديروا الطحين هو الاول وديروا النشا وديروا السكر ومن بعد تبقاو تدخلوا السوائل. انا فضلت هذه الطريقه كتجي اسهل. غنبدا بالزبده هي الاولى. هنا درت ديك ربعه الزبده كامله. غنضيف عليها جوج اكياس ديال الفاني، ممكن تعوضوها بديك البودر. الا كان عندكم ديك البودر ديال القرعه غديروا غير معلقه صغيره. انا ما توفرش عندي لذلك غادي ندير جوج اكياس. وغنضيف النشا جوج معلقات كبار. غنخدم هذا الشيء مزيان. وغنضيف الزيت جوج كيسان كبار بقياس كاس العنبه. غنضيف الكاس الثاني وغنخدم هذا الشيء مزيان حتى كينسجموا لي المكونات مع بعضياتهم. هنا راني بديت كنخدم مزيان حتى كيولي لي على شكل كريمي. وديك الساعه كنضيف ثاني السكر. غنضيف هنا واحد القبصه ديال الملحه، نسيت ما ذكرتهاش في الاول. غنخدم هذا الشيء مزيان بالكف. كما قلت لكم ممكن تسبقوا الدقيق هو الاول، من بعد كتضيفوا هذا الشيء كامل. انا فضلت نسبق السوائل هي الاولى. غنستمر انا هكا حتى كنخدمها مزيان بالكف. ديك الساعه نضيف معكم الباقي. صافي هنا خدمت الزبده مع السكر. غندوز باش نضيف دابا باش نضيف دابا السكر. خلطت كما قلت لكم هنا الزبده والزيت، بقى لي السكر. غادي نعبر هنا قياس كاس ديال العنبه. غنضيف هنا جوج كيسان كبار ديال السكر كلاصي، ممكن تعوضوهم بسنيده. انا فضلت نخدم اليوم بالسكر كلاصي.
هذا الكاس الثاني. ضفنا السكر، بقى لينا المكون الاساسي والرئيسي في الوصفه هو هذا املو. غادي نضيفو دابا تقريبا جات 3 ديال المعالق كبار. نعاود ثاني نخدم هاد المكونات ثاني مزيان حتى كينسجموا ليا وكيدخلوا في بعضياتهم. ديك الساعه ان شاء الله نضيف ثاني الجنجلان، ممكن تضيفوا حتى اللوز الا كان متوفر لكم، ولا كاوكاو، كيبقى لكم الاختيار. انا فضلت الوصفه نخليها غير بالجنجلان. انا كنعطيكم اقتراحات وانتم كتشوفوا اللي كيناسبكم واللي عندكم توفر في البيت بطبيعه الحال. نخدم مزيان حتى كيذوب ليا ينسجم ليا عاملو، ما كيبقاوش دوك الكويرات. بعد ما خدمت المكونات كامله انسجموا ليا، عطيتها شويه ديال الدرك بالكف. دابا غنضيف اخر حاجه هي الجنجلان، من بعد غادي نضيف الطحين شويه بشويه. ندوز دابا باش نضيف الدقيق. كما قلت لكم عندي هنا مغربل من قبل، دقيق ممتاز. كنضيف وكنخلط وكنشوف. وغنضيف هنا 3 ديال الاكياس ديال الخميره. المره الاولى ضفتها، الثانيه والثالثه هي هذه. وانا كنجمع وكنضيف الطحين شويه بشويه حتى كنشوفها تجمعات. ديك الساعه كنتوقف على الدقيق. مازال غنزيدها. كما كنعرفوا غريبه ضروري كتبغي تدليك، كل ما دلكناها كتعطي نتيجه احسن وافضل. انا غنستمر هكا حتى نجمعها ونكمل معكم الطريقه. الغريبه ديالي هي هذه، بعد ما جمعتها جات بحال هكا. الطريقه ديالها ديال العجينه خصها ضروري تكون بحال هكا كتجمع في اليد، ما تجي ما قاصحه ما رطبه بزاف. بين وبين الجهد اللي كتجمع لينا وكتكور بحال هكا بحال هكا مزيان صافي. وغادي نجمعها ونجيب ان شاء الله الطاوه باش نكملها معكم في التكوار. والطريقه ديال الطهي حتى هي غادي نشرح لكم كلشي ان شاء الله. ان شاء الله غندوز باش نكورها معكم. غنهز عيني ميزاني، ما كبيره ما صغيره، وكنبدا نكور بشكل عادي. كديروا القياس اللي بغيتو. وجبت هنا واحد الطاوه اللي مفرشه بطبيعه الحال بالكاغيط اللي خاص بالفران، وكنبدا نستف وحده حدا وحده. كنبعدهم واحد شويه باش ما يتلصقوش لانه مازال غادي يتفرقعوا، وتقدر ما تلقاش اتساع فاش تنفخ. وغنبقى هكا حتى كنستمر وكنعمر اللاطه اللي عندي. ممكن تستخدموا ديك اللاطه اللي خاصه بغريبه، كيف ممكن تكوروها بشكل عادي وديروها في الطاوه عاديه، كيبقى لكم الاختيار بحال هكا. ممكن تعبروهم باش يجوكم قد تقريبا 20 غرام في كل وحده الا بغيتوهم كبار.
انا فضلت هنا ندير غير عيني ميزاني بحال هكا. كنكور بشكل عادي، كنبدا نحط حتى كنسالي العجينه كامله اللي عندي بنفس الطريقه. انا غنستمر هكا تنساليها ونتلاقاو ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا غريبه هي هذه بعد ما كورتها كامله وستفتها هنا في الطابات. ان شاء الله دابا غادي ندخلها للفران اللي عندي سخون مزيان، ضروري يكون مزيان سخون، وكنديرها على الوجه ديالها حتى كتشقق مزيان. ديك الساعه كنطلعها الفوق، وان شاء الله منين طيب نخرجها وتشوفوا الشكل النهائي ديالها كيفاش جا. في الاول كيكون سخون كيكون مجهد، غير كندخلوها كنقصوا عليها. هذا هو الطيب ديال البهله. كما كتشوفوا معايا هذه هي البهله او غريبه بعد ما خرجتها من الفران. جات محمره واخده اللون وجات لذيذه. صدقوني كنتمنى تجربوا هذه الطريقه اللي عطيتكم، كتجي ناجحه وبنينه في نفس الوقت واقتصاديه وغير مكلفه. وكيف العاده ما تنسونيش من لي لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش كيوصلكم كل جديد. ولا كنتي كتشوف القناه اول مره كنقول لك مرحبا بك عندي، وما تنساش تشترك وتفعل الجرس فضلا وليس امرا. وكنشكر الناس اللي كيخليو لي التعليق الزوينه، كنقول لهم شكرا للتشجيع ديالكم وعلى التعليق الزوينه بحالكم، وكنقول لكم شكرا لكم كاملين. وغادي نقسم لكم وحده تشوفوها كيفاش جات من الداخل. ها هي كتجي مشقه ومحمره، وغنقسمها لكم تشوفوها كيفاش كتجي. ها هي كتجي مقرمشه ولذيذه، نتمنى تجربوها.